بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم अम्मा बाद। आज का दिन हम सब के लिए इंतहाई काबिल क़द्र और तारीख़ साज। हिंदुस्तान की उस अजीम तरीन जमात जमीयत उलमाए हिंद की मजलिस मुंतज़मा का इजलास जिसकी परचमकुशाई अभी की गई है, मैं इंतहाई अदब व एहतराम के साथ दरख्वास्त करूँगा हज़रत मौलाना क़ारी अब्दुल रऊफ़ साहब बुलंदशहरी उस्ताद शोबे तजवीज़ दारुल उलूम देवबंद तशरीफ़ लाएँ और कुरान करीम की तिलावत से आज की इस मजलिस का आगाज़ फरमाएँ। हज़रत मौलाना क़ारी अब्दुल रऊफ़ साहब बुलंदशहरी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم نزلا من غفور رحيم نحن أولياؤكم نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله
صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله فاستعذ بالله وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله
साथ दो, आओ सब के सब यहाँ